السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله. أكبر جريمة منذ خلق الله آدم إبادة غزة، إبادة شعب بأكمله. انقطعت الاتصالات مع غزة. ماذا يجري الآن هناك؟ شاهدنا بأعيننا على مدار 20 يوما أبشع أنواع القصف والقتل والإبادة ضد أهلنا في غزة، والعالم شهد معنا هذه الإبادة ولم يتحرك لإيقافها. العالم بأسره شاهد منع الدواء ومنع الماء ومنع الغذاء عن أهل غزة ولم يتحرك لدخولها. اليوم لا شيء نراه، لا شيء نسمعه. القلوب كلها ممزقة، العقول كلها مشتتة، الأيادي كلها مرفوعة بالدعاء. هل هي بداية غزو بري بآلاف الدبابات والمدرعات الأمريكية قبل الصهيونية؟ ربما الغزو الأكبر وحشية جوا وبحرا وبرا. يريدون محو غزة من على خريطة العالم في صمت وسرية. المظاهرات الداعمة لفلسطين ولغزة زادت في كل مكان في العالم. الناس سائرة في كل مكان في العالم ضد حرب الإبادة الصهيونية ضد غزة، ولا تزال الولايات المتحدة تدعم بالصواريخ والعساكر. لا نملك إلا الدعاء. لكن ماذا عن الحكام العرب؟ كل حاكم عربي سيقول غدا ماليش دعوة، هعمل إيه لوحدي. تخيلوا من عام 1948 إعلان دولة إسرائيل وأول مواجهة عسكرية بين العرب وبين الصهاينة. الحكاية هي نفس الحكاية. كل خناقة لينا مع الكيان الصهيوني العرب هم العرب. 75 سنة من الخناق والعرب ما بيتغيروش وما بيتوحدوش. محدش يطلب منهم حاجة، هم كفاية عليهم القصور اللي عايشين فيها، كفاية عليهم الحراسة اللي بتحيط بيهم من كل جانب، عددا وعتادا. خايفين عليهم في بلادهم. كفاية عليهم الورد اللي بيجي لهم كل يوم من هولندا على الطيارة مفتح. كفاية عليهم الكرواسون والسيمون فيميه اللي بتيجي على الطيارة من باريس إنتاج نفس اليوم بتجيلهم سخنة على الطيارة. كفاية عليهم العطور اللي بتنتج ليهم بس وبأساميهم. العطر يبقى باسم الحاكم عشان عيب حد غيره يحط نفس العطر. إنما غزة وفلسطين وأهلنا اللي بيموتوا ما لهمش دعوة. ينددوا، حتى ما يقدروش يهددوا، بس ينددوا، مش قد التهديد هم. إنما تخيل امبارح في اجتماع الأمم المتحدة، الجمعية العمومية للأمم المتحدة بتاخد قرار بضرورة الوقف الفوري لإطلاق النار الإسرائيلي على غزة وفتح الباب فورا للمساعدات لدخول غزة. 120 دولة أقرت القرار فورا، 14 فقط بينهم أوكرانيا، خلي بالكم بينهم أوكرانيا، رفضت القرار. إنما الجريمة مش المفاجأة، الجريمة تونس والعراق امتنعوا عن التصويت، رفضوا يصوتوا، رفضوا ان يقولوا كفاية. تونس والعراق، سبحان الله. قيس سعيد رئيس تونس اللي كان عامل فيها فلسطيني اكتر من فلسطينيين وهو مرشح نفسه بعد ثورة تونس، دلوقتي خلاص
نفس الشعب التونسي، الشعب مش البرلمان التونسي، لأن البرلمان في البرطمان خلاص ما فيش برلمان. نفس الشعب التونسي يسأل رئيسه قيس سعيد ليه بلده تونس الخضراء رفضت تدعم قرار وقف إطلاق النار على غزة؟ ليه؟ هل وقف إطلاق النار، وقف الإبادة، هيؤثر على اقتصاد تونس أو على علاقات تونس؟ جولدا مائير اللي كانت من المؤسسين لدولة إسرائيل 1948 وكانت رئيسة وزراء لزمن طويل، قالتها في يوم من الأيام ومسجلة وموجودة قدامكم كلكم. قالت هيتفاجئ العرب بعد سنين إن اللي بيحكموهم يهود، وإحنا وصلنا اليومين دول للأيام دي. إنما مش دي تونس. تونس مش قيس سعيد خالص. تونس هي جمهور الترجي والعظمة اللي عملها في مدرجاته. تونس هي جمهور الإفريقي والعظمة اللي عملها في مدرجاته. تونس هي الشعب. الصوت الحقيقي لشعب تونس شفتوه في مدرجات الترجي ومدرجات الإفريقي. الشعب التونسي العربي الأصيل. تونس مش قرار الامتناع عن التصويت أبدا أبدا. في النهاية عايز أقول النهاردة بيبيدوا غزة وبيغزوا غزة. بكرة في زبون عربي جديد. اوعوا تفتكروا الموضوع هيقف عند غزة اطلاقا. بكرة هيبقى في زبون عربي جديد، وبعد بكرة زباين عرب جداد، وطول ما انتوا ساكتين بتتاكلوا واحد ورا التاني. اوعوا تفتكروا انكم مش هتتاكلوا، لا، كله هيتاكل، كله هيتاكل. وده اللي مكتوب في التاريخ، وانتوا ما بتقروش تاريخ ومش حابين تقروا التاريخ. بوجه شكر كبير جدا لجمهور نادي الزمالك في مباراته أمس، مباراة الزمالك وإنبي في ملعب المقاولين في الدوري العام. جماهير الزمالك عملت حاجة جديدة أول مرة تعملها في تاريخها، وربما أعظم حاجة تعملها في تاريخها. تخلت عن لونها التقليدي، فانيلاتها البيضة الشهيرة، ودخلوا بالفانيلات السوداء، فانيلات الحداد، تعاطفا مع أهلهم من ضحايا حرب الإبادة على غزة. ورغم التضييق الشديد على جماهير الزمالك وهي داخله المدرجات، تضييق شديد من أعلى أنواع التضييق، نجحوا أن يدخلوا بأعلام فلسطين ورفعوها، واهتفاتهم كانت زي الرعد لغزة وفلسطين. مع غزة ومع فلسطين مفيش أهلي وزمالك، كلنا عرب، كلنا غزة. حتى امبارح في مباراة بيراميدز والمصري بين لاعبي بيراميدز محدش احتفل ولا تعاطف مع فلسطين غير المحترف فيستون مايلي. سبحان الله سبحان الله. في النهاية ما عندناش غير نقول ربنا معاهم، ربنا ينصرهم، ربنا يحميهم، لا حول ولا قوة إلا بالله. امبارح الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا والاتحاد الآسيوي اعتمدوا إقامة مباراة منتخب فلسطين مع منتخب أستراليا في التصفيات المؤهلة لكأس العالم 2026 وكأس الأمم الآسيوية المقبلة. تقام المباراة في ملعب جابر الأحمد في الكويت يوم 21 نوفمبر. لكن السؤال، هل ممكن المباراة دي فعلا تتلعب؟ هل منتخب فلسطين هيبقى جاهز للمباراة دي؟ لو اللاعبين موجودين وجاهزين فنيا، هل هيبقوا جاهزين معنويا لمباراة من هذا النوع؟ سبحان الله. النهاردة السبت 28 أكتوبر، باقي 3 أيام فقط على مباراة الإياب للأهلي وصن داونز الجنوب إفريقي في القاهرة يوم الأربع 1 نوفمبر. حتى الآن لا يوجد أي رد من أي جهة أمنية في مصر على طلب مجلس إدارة النادي الأهلي حضور السعة الكاملة لجمهوره في استاد القاهرة في مباراة الإياب
ضد الفريق الجنوب افريقي. تأخير الرد من السلطات الأمنية هو الرد إن هو ما يردش. الرد ما عندكمش غير 30,000 العبوا بيهم. الأهلي هيلعب نهائي كأس العالم 30,000، هيجيب لمصر أغلى بطولة دولية وأول بطولة دولية من نوعها هم 30,000. هتدخلوا مصر دولارات بالكوم مالكش غير 30,000، وما تزودش في الكلام لن قلله. الموقع الرسمي للبطولة الجديدة الدوري الأفريقي لكرة القدم بعد ما اختار نجم الأهلي محمود كهربا امبارح أحسن لاعب في مباريات الدور ربع النهائي، أمس اختار أفضل 5 أهداف وأفضل 5 إنقاذات، والنادي الأهلي موجود هنا وموجود هنا. الهدف الأول للأهلي في مرمى سيمبا في تنزانيا في دار السلام اللي سجله رضا سليم النجم المغربي من تمريرة محمود كهربا بين أجمل الأهداف. والإنقاذ الفريد اللي أنقذه محمد الشناوي من الانفراد التام بيه من مهاجم سيمبا برضه في دار السلام بين أفضل الإنقاذات. النهارده الأهلي بيغلف استعداداته الفنية لمباراة الغد ضد سان داونز اللي هتتلعب الساعة 3 ظهرا في ذهاب نصف نهائي الدوري الافريقي. الاهلي هيقضي مرانه الساعه 3 ظهرا في ملعب المباراه لوفت سارفيلد، وكل اللاعبين المسافرين ال 24 جاهزين ومتاحين للسويسري مارسيل كولر. نقص الوحيد عند كولر موجود في مركز المهاجم المتاخر خلف راس الحربه، ولا يوجد الا لاعب واحد مجدي قفشه. ممكن طبعا يشرك حسين الشحات يقوم بالدور لكن مش مكانه، وممكن يقدم كريم نيدفيد الغائب عن المباريات من 5 شهور وبرضه مش مكانه. لكن في النهاية مارسيل كولر هو المدير الفني وهو اللي بيقود التدريبات، هو اللي عارف اللاعبين اللي معاه وهو اللي شايفهم، وهو الأقدر والأحرص على اختيار التشكيل المثالي وعلى الحرص على نتيجة طيبة. نتمنى ليه التوفيق، خصوصا إن سان داونز عنده نقص حاد في غياب 5 من عناصره الأساسية. اليوم بيعقد في بريتوريا المؤتمر الفني لمباراة الغد بحضور المراقب والحكم البنيني. الأهلي سيعلن زيه التقليدي، فانيلا حمراء شورت أبيض شراب أحمر، وحارس مرمى محمد الشناوي غالبا باللون الأخضر. سان داونز بيلبس زيه التقليدي الأصفر والأزرق والأصفر. كمان النهاردة المؤتمر الصحفي للمدير الفني كولر وكابتن الفريق محمد الشناوي. أحسن حاجة في المؤتمر ده إنه هيبقى بعيد عن تعصب الإعلام المصري وأسئلته العجيبة للاعبينا. الشؤون القانونية في النادي الأهلي بتعكف الآن على دراسة قرار المحكمة الدولية الرياضية برفض قرار هيئة التحكيم المصرية الرياضية بحق الأهلي في مبلغ 2 مليون دولار تعويض من لاعب بيراميدز عبد الله السعيد ولاعب الأهلي السابق. الشؤون القانونية بتتجه إلى القيام باستئناف ضد قرار المحكمة الدولية، وهذا الاستئناف لا يمكن توجيهه إلا في جهة واحدة هي المحكمة الفيدرالية العليا في سويسرا. المحكمة الفيدرالية العليا في سويسرا هي اللي بتملك سلطة إلغاء أي قرار لأي محكمة داخل دولة سويسرا، والمحكمة الرياضية السويسرية الدولية الرياضية في سويسرا بتخضع لهذا القرار. بعد نتيجة مباراة الأمس فوز إنبي على الزمالك 2-1 في الدوري العام في المرحلة الخامسة، أصبح نادي إنبي عقدة غريبة جدا لنادي الزمالك. آخر 5 مباريات بين إنبي والزمالك بلا أي فوز للزمالك. إنبي فاز 3 مرات 2-0 2-0 2-1 أمس وتعادلان. الأعجب إن إنبي في مباراته مع الزمالك بيبقى الفريق الأفضل دائما. إنبي يؤدي مباريات عادية جدا ويجي أمام الزمالك يؤدي أفضل مبارياته. امبارح كان الفريق الأخضر كان ممكن يسجل 5 أهداف لولا براعة حارس الزمالك محمد عواد مرتين في انفرادين، ولولا رعونة لاعبي إنبي أمام المرمى. هدف الزمالك الوحيد جاء من ضربة جزاء احتسبت لزيزو وسددها زيزو. لكن المشهد في مباراة أمس
هو أخطاء المدير الفني الكولومبي أوسوريو مدرب الزمالك. الحقيقة كل مباراة بتشكيل شكل، كل مباراة بطريقة شكل. المرة اللي فاتت ضد سموحة بيلعب ب3 مدافعين، امبارح بيلعب ب4 مدافعين، عمر جابر باك يمين النهارده، عمر جامر في خط الوسط بكره، احمد ابو فتوح باك شمال النهارده، احمد ابو فتوح في ارتكاز وسط بكره، يوسف اوباما ورا راس الحربة النهارده، يوسف اوباما هو راس الحربة بكره. في المدرب لازم يثبت فريقه، لازم يثبت على الاقل لاعبيه في اماكنه. انما اللي بيعمله اوسوريو الحقيقه كل يوم خطه جديده، وكل يوم طريقه جديده، وكل يوم لاعب جديد، كانه بيجرب بازل، كانه مش عارف دي تتحط فين فبيجربها، تمشي ولا تمشيش، مشيت ماشي، بكره يغيرها. انما برضو من الاخطاء العجيبه جدا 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 ارتفاع معدل اعمار لاعبي الزمالك. مثلا ال11 اللي بداوا المباراه امبارح فيهم 5 فوق 32 سنة. غلط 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 غلط. محمد عواد ومحمود علاء وعمر جابر وشيكابالا ويوسف أوباما فوق ال30 كتير كتير، ممكن 2 3 حد أقصى، 2 3 حد أقصى، ولو بقوا 3 لازم يبقى بينهم الجون، إنما أكتر من كده في المجهود بيقل. فالحقيقة دي امبارح حتى حسام حسن المدير الفني السابق للزمالك ولاعب الاهلي والزمالك السابق وهداف منتخب مصر طلع على الهواء وقال ان اخطاء اوسوريو سبب كبير في هزائم الزمالك، وان قرار استمرار اوسوريو قرار خاطئ، ولابد مجلس الاداره الجديد لنادي الزمالك ياخد قرار سريع قبل ما تحصل الكارثه. امبارح كمان في ماتش بيراميدز والمصري، مروان حمدي لاعب المصري حاول الاعتداء على مدربه علي ماهر عند استبداله، ومجلس الإدارة قرر إيقافه وغرامة 1,000,000 جنيه، وطاب صباحه.